بالامس او الامس يتم الاعتداء على مدير مؤسسه تربويه بجهه منزل مزلفه، يتم الاعتداء عليه اعتداء مادي، يتم اقتحام المؤسسه، يتم تهشيم سيارته لانه بسبب بسيط، ولسبب بسيط كانوا يطبقوا القانون. كان يطبق القانون ويمنع المراقبات من الدخول للمؤسسه التربويه، وهذا قرار ليس قرار مدير المؤسسه، بل هو قرار وزاره التربيه وقرار وزير التربيه بان المؤسسه التربويه ممنوعه منعا باتا على المراقبات. تطبيق القانون، السيد وزير التربيه لم يتحمل مسؤوليته، لم يتجرأ حتى على استنكار هذا السلوك وهذا الاعتداء. مدير المؤسسه هو ممثل وزير التربيه في جهه مزلفه. وزاره الداخليه لم تحرك ساكنه اليوم الناس هذا. نحن مقدمون على محطه صعبه، على فتره صعبه وهي فتره الامتحانات، واعتقد ان هذه الفتره اذا استمرت هذه الاعتداءات واذا استمر هذا الضغط على المدرسين فلا تعتقدوا ان المدرسين سيتحملون لوحدهم مسؤولين انقاذ السنه الدراسيه ومسؤوليه مصير ابنائنا. صحيح نكابر، نجاهد، نناضل، نتحمل لاجل عيونهم، لاجل عيون ابنائنا، ولكن اذا استمر صمت وزاره الداخليه واذا استمر صمت وزاره التربيه تجاه هذه السلوكيات فستتحمل وزاره التربيه ووزاره الداخليه لوحدها تبعات كل هذه الاعمال اللي خرجناهم من المعاهد واللي كانوا محل صراع بينهم وبين المدرسين، كلهم معتبرين رؤساء مصالح في الاداره الجهويه دون اي وجه حق، دون اي مقاييس ودون اي عداله، رغم اننا كنا نطالب دائما بان يتم رسم مقاييس واضحه وشفافه لهذه التعيينات في الادارات الجهويه والادارات المركزيه. نحن نطالب وزير التربيه منذ ان جاء وهذا موثق وما عندناش نتعامل كل شيء موثق، والسيد وزير التربيه او السيد رئيس الزواج اذا كان وجه لنا دعوه غير هذه الدعوات للجلسات او اجابه باي سؤال او في اي استفسار راسلنا السيد وزير التربيه فما علينا من نستمر به الرجعه. دونك احنا راسلنا السيد وزير التربيه وقلنا له هذه التعيينات تعيينات غير قانونيه، تعيينات غير عادله، تعيينات لا تخضع لاي مقياس من مقاييس الشفافيه والوضوح، لذلك نطالبكم بالتراجع عنها وايقافها. ورانا ما نخليهم يخدموها بكل وضوح. لن نترك هؤلاء يستقرون في مواقع لا حق لهم فيها، لا قانونيه تسمح لهم بالشكون في المواقع ذيك، ولا ايضا منطق العداله والمحاسبه على جرائم ارتكبوها في حق المدرسين سابقا عندما كانوا في موقع المسؤوليه، بان ننصبهم من جديد مسؤولين في مراتب اعلى. طبعا احنا عندنا خط احمر قلناه منذ بدايه السنه الدراسيه وليس للمزايد. مصير ابنائنا والامتحانات الوطنيه هي خط احمر لن نضعه في دائره التجاذبات بيننا وبين وزاره التربيه. عمليه حجب الاعداد لن تشمل الاقسام النهائيه والاقسام المعنيه بالامتحانات، ستشمل فقط الاقسام الاخرى، وكل ما نفعله نحن مكرهون عليه لارغام وزاره التربيه على التعامل الجدي مع مطالب المدرسين. هذه التعيينات صارت في الإدارات الجهوية المركزية، يعني رؤساء المصالح، وفي الإدارات المركزية صارت بطريقة غير قانونية، بطريقة غير عادلة، ليس هناك مقاييس. بدون مقاييس نحن نرفض أن يتم بعد 14 جانفي الاتجاه إلى هذا الأسلوب من التعيينات. نطالب أن تكون التعيينات بمقاييس واضحة وشفافة وتخضع لمناظرات وتخضع إلى رقابة وتكون عادلة، تفتح فيها المجال لكل الكفاءات داخل وزارة التربية للمشاركة في هذه المناظرة. ما عدا ذلك التعيينات بالولاءات وبالجهويات كما يقع الآن، هذا منطق لم يعد مقبول لا من قبلنا ولا من قبل معناها الرأي العام. نريد أن نؤكد على أننا نطالب بجلسات عمل لإرساء قواعد واضحة للتعيين في الخطط الوظيفية، وبعدها تفتح المناظرات على قدم المساواة للجميع.